اليوم غادي نخرجوا في واحد الجوله للمنطقه اللي كنسكن فيها. هو الويكاند نخرج نتمشاو شويه ونتنفسوا شويه. كنصح كل واحد ووحده، واخا السيدات اللي كيخدموا طيله الاسبوع يخرجوا يتمشاو شويه. مارش ان شاء الله واحد الساعه ونص مولفه كنديرها كل اسبوع، وبغيت نديكم معايا في هذه الجوله ان شاء الله الرحمن الرحيم، ونشجعوا بعضياتنا على الرياضه وعلى المشي وشويه ديال البرد والريح. غادي تسمعوا شويه ديال الرياح في الفيديو، لحقاش دابا فصل الخريف ان شاء الله دخل نهار 21 شويه. نديكم معايا في واحد الجوله نتمشى ساعه ونص تقريبا ان شاء الله الرحمن الرحيم. وكنشجع كل وحده جالسه عندها الوقت ما تتزعم تخرج، ما تقولش كاين البرد ولا ما كاينش البرد. خرج للرياضه راه مفيده بزاف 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 للصحه. وغادي نديكم معايا واحد البحيره كتبعد ما كاملاش امتار على المنزل ديالي. الدنيا تقريبا خاويه، نهايه الاسبوع. هذه البحيره كنا عامره في الصيف اللي فكتيكم عندنا الشتاء والبرد. اسمحوا لي الا ما كانش التصوير مزيان حيت تنتمشى وتنصور. اللي عنده هوايه كره الطائره بحال بلاصه كيعوموا فيها الوليدات ان شاء الله. غادي نحاول نتمشى 7 كيلومتر ان شاء الله. يلا 1 كيلومتر ان شاء الله. الطبيعه خليكم معايا، غديروا 7 كيلومتر ونشوفوا في ديوركم ان شاء الله. غنشارك معكم هاد المناظر كامله باذن الله تعالى، ونشجعكم على الرياضه البنات والولاد كذلك معنا الاخوان. نشجع الجميع على الرياضه، اللي لقى فرصه يتمشى 10 دقائق 20 نص ساعه ساعه، المهم يتمشى يتحرك. شوفوا معايا هاد الشجره تبارك الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله قداش صراحه مناظر زوينه بزاف بزاف بزاف، مناظر رائعه سبحان الخالق. من الاماكن اللي كتعجبني هي هاد الطريق وسط الغابه. ريحه الربيع سبحان الله العظيم، ريحه الربيع حيت صبات الشتاء، السيمانه كلها كانت الشتاء. أشعة الشمس تطل وسط الأشجار. غادي تمشيو معايا. بنات انا درت 3 كيلومتر، ما تقولوش تنغش 3 كيلومترات. مازال الطريقه طويله، باقي 4 كيلومتر باش نكمل 7. يلا البنات حيدوا العكاز نوضوا يلا. اللي ما عندوش الظروف مساعداه يتمشى حداش الطبيعه، ما حداش الاماكن هكا الطبيعه يتمشى. المهم يطلع مع الشارع ويهبط وينزل يتمشى، يخرج من الدار ويتمشى شويه. تبارك الله بلادات كتير فيها الطبيعه، كاين اللي فيها البحر، كاين اللي فيها هكا لي بارك هكا، كاين اللي كل واحد. انا هذا المنظر هو اللي تيعجبني سبحان الله العظيم. شوفوا الناس، شوفوا البنات اخوان اخواتي، شوفوا شفتي هنا الاشجار متلاصقه الشجر متلاصق سبحان الله العظيم. هنا كتعجبني هاد الطريقه هذه، كتعجبني. نتغداو تما ولا تنديرو فيديوتي ولا نجلس نتمنظر تما.
من ضمن الاماكن اللي كتعجبني في هاد البارك هذا هو هاد القنطره قنطره القنطره هنا كتعجبني هاد القنطره. شوفوا منظر من هنا، منظر من هنا يعجبني هاد القنطره هادي باش ندوزو للجهه الاخرى ديال البارك. في واحد البلاصه حتى هي كتعجبني بزاف بزاف، غنوريها لكم ان شاء الله. يلاه البنات، العقل السليم في الجسم السليم. يلا البنات نوضوا. البنات المنطقه اللي كتعجبني بزاف هي هذه، حنا جينا ليها. سبحان الله العظيم، خليكم مع هذا المنظر هذا. سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم، هو جاي عندي. قنطرة ثانية. سبحان الله العظيم، هما تجمعوا كامل. هاي البنات بقات لي 2 كيلومتر، ها هي 5 كيلومتر. دابا باش 5 كيلومتر بقات 2 كيلومتر ان شاء الله ونوصل للدار تاعنا. البنات غنرتاح واحد 5 دقائق باش نكمل. كاين واحد البلاصات نجلسو فيهم، واحد الطريجات قابلين مع لولاك، مع البحيره ديالنا. انا البنات كملت 7 كيلومتر ديالي، انا قربت نوصل للدار، ولكن الشتا جاب الله ما فزقتش. انا قربت للدار ان شاء الله. نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو ان شاء الله، تكونوا شاركتوا معايا هاد اللحظات هذه، باللي ساليتوا معايا شويه وعرفتكم الروتين ديال الويكاند. وهكا البنات شتا خص البنات ديما الرياضه. نتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم تكونوا تشاركتوا معايا، وانتم ان شاء الله تموتيفاو ديروا الرياضه ان شاء الله الرحمن الرحيم. انا وصلت لداري، نتمنىكم تكونوا دوزتوا معايا وقيت زوين، والى درس مقبل ان شاء الله الرحمن الرحيم ندرس اللغه العربيه. وحاجه اخرى نتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم تشاركوا معنا في القناه باذن الله، وتبارطاجيو هذا الفيديو، ونستافدوا جميع ان شاء الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم.